تخيل لو كدبت كدبة بيضة صغيرة وتتحول لكارثة سودة تغير حياتك. مسلم عايش في استراليا، ابن إمام جامع، كل الحي مستنيك تبقى دكتور وتتجوز البنت المناسبة، لكن قلبك مع بنت لبنانية استرالية. أنا حسام حامد، مخرج، وهنتكلم عن السينما لما غيرت الواقع. فيلم أليز ويدنج، أول كوميديا رومانسية مسلمة في استراليا، مبني على قصة حقيقية لأسامة سامي، ابن إمام عراقي المفروض يدخل كلية الطب، لكن لما فشل في الامتحان خاف يقول الحقيقة لأهله وكتب كدبة صغيرة قال أنا نجحت، فكل العيلة والمجتمع صدقوه. أبوه فرح بيه جدا وقرر يخطب له بنت، ولكن هو أصلا واقع في حب واحدة تانية وبيلاقي نفسه في كارثة حقيقية، ضغط عائلي وصراع بين قلبه وعقله. تقريبا ده أول فيلم يقدم المسلمين بطريقة مش كليشيه، بعيدا عن الإرهاب والكلام ده. المسلمين ظهروا في الفيلم كبشر طبيعيين، فيلم مليان دفء وكوميديا من غير أي استهزاء. الفيلم واخد تقييم عالي جدا. إيه اللي حصل بعد الفيلم؟ فاز بأفضل جائزة سيناريو أصلا في جوائز الأكاديمية الأسترالية للسينما، فتح نقاش ضخم جدا في استراليا عن المسلمين كجزء من المجتمع، مش مجرد ناس غريبة عايشة وسطنا. والمجتمع الاسترالي بدأ يشوف جيرانه المسلمين بعين مختلفة تماما. احنا محتاجين قصص حقيقية في السينمات من غير أي أفوار. سيب لي رأيك في كومنت واستناني في حلقة جديدة. ما تنساش تعمل فولو وسبسكرايب علشان تشوف باقي الحلقات.